السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عينة بتشتكي من شخير وضيق التنفس أثناء النوم. عملنا لها منظار من الفم، وجدنا إن في تضخم في قاعدة اللسان. شايفين قاعدة اللسان اسمها اللوز اللسانية، حويبات كبيرة قوي بتضغط على الحنجرة دي وهي صاحية، فما بالك بقى وهي نايمة، وعضلات اللسان وعضلات الحلق بتكون مرتخية، بتضيق مجرى الهواء جدا. فالحالة دي محتاجة نعمل دراسة نوم، وعلى اساس دراسه النوم نقدر ناخد قرار العمليه. لو احتاجنا عمليه على مستوى الانف وسقف الحلق واللسان، الجزء اللي في اللسان دوت هنحتاج ان احنا نعمل له استئصال بالكوبليشن. وشكرا.